السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم متابعينا الأعزاء، أعضاء أسرتنا الكريمة جميعكم. هذا اللي شايفينه أمامكم ستياني صورت لها امبارح بالليل فيديو، ولما جيت أضغط الفيديو اكتشفت إنه الفيديو نص الفيديو بالمقلوب بسبب إني شلت التليفون، رجعته وما انتبهت. هلا السؤال لكم، إذا عندكم قبول للفيديو إنه يكون نص بالمقلوب، يعني راح تضطروا تقلبوا التليفون بالنص الثاني من الفيديو عشان تكملوه. راح نعمل استفتاء إذا عجبتكم وحابين ننزلها حتى نصها بالمقلوب. إذا في إيجاب والإيجاب أكثر من اللايك أكثر من الديسلايك راح أنزلها. نشوف قديش نسبة القبول. إذا تعدت 200 أو 300 بنزل الفيديو. بدي أنوه لشغلة ثانية، كونوا على ثقة إني بشوف كل التعليقات، بس ما راح أقدر أرد عليها كلها. عندي مشكلة في إيدي، الكتابة بتتعبني كثير، بتعمل لي مشكلة. الشغل ما بيعمل لي أي مشكلة وما بتعب منه، بس الكتابة بتعمل لي مشكلة، فلذلك ما راح أقدر أرد على كل التعليقات. راح أكتفي بالإعجاب والقلب والأسئلة فقط لا غير. التعليقات اللي فيها أسئلة هي اللي راح أرد عليها فقط لا غير، عشان ما أظلم المتابعين. خلينا نشوف كم لايك راح يحصل الفيديو، وعلى إثره بنقرر ينزل أو لا. أتمنى أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.